عليكم بخير. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم كراطان بالخضر والكفته. هاد المقادير اللي غنعطيكم كيكفيو شخص واحد اولا شخصين. الا عندكم افراد العائله كثر تقدروا تضاعفوا المقادير. عندي هنايا بطاطا صغيره قطعتها هكا كروات، غادي نديرها هادي تسلق في الماء مع شويه الملح. هنا عندي شي فلور محكوك القياس اللي بغيتو. عندي هنا القرعه الخضراء اولا الكورجيت محكوكه حتى هي. عندي هنا خيزو وحده حتى هي محكوكه. عندي بصله وحده هنا محكوكه. وعندي 100 غرام ديال الكفته. مطيشه وحده مقطعه مربعات. وغادي نحتاجو بطبيعه الحال ربيع ورق زبور. هنا غادي نبداو على بركه الله. كيف كتشوفوا درنا معلقه كبيره ديال زيت العود، هي باش غادي نشحروا الخضر ديالنا. غادي نديروها في المقله وغنديروا عليها البصله ونقليو البصله مزيان. نديروا معاها ورقه ديال سيدنا موسى ونخليو البصله هي الاولى، عاد نضيفوا عليها مطيشه ونبداو نضيفوا الخضر وحاجه بحاجه. وفي هذا الاثناء انا غادي ندير البطاطا حتى هي، نديرها في الماء تسلق باش توجد لينا مع الخضر مع رشيشه ديال الملحه، وغنشعلوا عليها حتى هي تسلق. وهنا غادي نضيف حتى شويه ديال الجلبانه نديرهم مع البطاطا يتسلقوا. القياس كديروا نتوما قياسوا اللي بغيتو. هنا من بعد ما طاحت لينا البصله غادي نضيفوا عليها دابا مطيشه ونخليوهم يتقلاو شويه كيف العاده. هنا من بعد ما طاحت لينا البصله والمطيشه ديالنا غادي نضيفوا عليها خيزو ونخليوهم يتقلاو شويه حتى يبدا يطيح خيزو. عاد غادي نضيفوا الكورجيت والشيفلور حيت هما دغيا كيطيبوا ما كيحتاجوش طيب بزاف. هنا من بعد ما كيبدا خيزو يطيح بحال هكا غادي نضيفوا الخضر اللي بقات. ولا لاحظتوا انا باقي لدابا ما ضفتش العطريه من غير ورقه سيدنا موسى وزيت العود اللي سبق ودرنا. هنا غادي نضيف القرعه والشيفلور اللي كيف كتشوفوا هما محكوكين. غادي نحركوهم هكا. وهنا غادي نضيفوا شويه ديال الملحه شويه ديال البزار وغنضيفوا شويه الخرقوم وشويه ديال التحميره باش تعطينا اللون. وغنخلطوا هادشي مزيان. وغادي نضيفوا فيه قزبر المعدنوس وهنا في هذه المرحله غادي نضيفوا كاس ديال الماء ديال العنبه
ونخليو الخضر ديالنا يطيبوا مزيان حتى يبداو يطيحوا. عاد غادي نضيفوا عليهم الكفته ونتلاقاو باش نطيبوا الصلصه اللي غادي نديرو للكراطان. وجدوا لينا الخضر ديالنا، غادي ندوزو باش نحضروا الصلصه اللي غادي نديرو للكراطان. غنحتاجو فيها 2 بيضات، غادي نطربوهم، غادي نضيفو ياغورت طبيعي، نخلطو كلشي مزيان، نضيفو كاس ديال الحليب، وغادي نضيفو شويه ديال القزبور والمعدنوس اللي سبق حطينا في المقادير. وغنحتاجو شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وشويه ديال الزعتر، الطري اللي غادي نحكوه هكا بين يدينا، وغنخلطو كلشي مزيان. وهذه غادي تكون هي الصلصه اللي غادي نضيفو على الكراطان ديالنا ملي وجدوا لينا الخضر. هنا كيف كتشوفوا ملي بداو الخضر ديالنا كيطيبوا غادي ناخذوا كفته ونفرتوها بحال هكا. بغيتو ديروها كويرات تقدروا ديروها نتوما الطريقه اللي بغيتو. بالنسبه للخضر انا ما غنطيبهمش بزاف حيت مازال غادي ندخلهم للفران، يعني غيعاودوا يطيبوا في الفران، غير يطيحوا شويه وغنحيدوهم ونديرهم في الطبق ديال الفران ونضيفوا عليهم الصلصه اللي حضرنا ونخليوهم يكملوا الطياب في الفران تقريبا واحد 20 دقيقه يكون كلشي واجد. هنا غادي نضيف شويه ديال الزعتر مطحون بحال هكا، صافي واحد 5 دقائق وغادي نطفي على الخضره ونجيب الطبق اللي غادي نديرها فيه وندخلوها للفران. وهنا من بعد ما طابت لينا البطاطا ديالنا وجوج الكانه غادي نضيفوها على الخضر ونحاولوا نحركوها باش تاخذ حتى هي المذاق ديال العطريه اللي درنا. وهنا ما بقى لينا الا نديروها في طبق الفرن وندخلوها للفران باش طيب. بقاو معايا. هنا دابا غادي نفرغوا هاد الخضر ديالنا في الاناء اللي قلنا ديال الفران وغنصبوا عليه هاد الصلصه اللي حضرنا وغادي ندخلوه للفران. هنا كيف كتشوفوا قادين عليه الوجه ديالو بحال هكا. ودابا غادي نخويو الصلصه ديالنا على الكراطان ديالنا كامل، نحاولوا نغطيو ليه الوجه ديالو ونتلاقاو من بعد ما يوجد الكراطان ديالنا. وهنا من بعد ما كيوصل لهاد المرحله فاش كيقرب يوجد لينا الكراطان ديالنا كنزيدو عليه شويه ديال الفرماج محكوك هكا، موتزاريلا اولا الجبن الاحمر نتوما اللي متوفر عندكم. بهاد الطريقه. وغادي نضيف شويه ديال الزعتر وغادي نردو
الفران يكمل الطياب ديالو ويتحمر. واشكل الكغاتان ديالنا من بعد ما وجد وطاب كيجي بحال هكا. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم الوصفه ديالنا اليوم وتجربوها، وما تنساوش كيف ديما اللي كيشوف الفيديو يدير لايك وكومونتير، واللي كيشوف القناه لاول مره ما ينساش يدير ابوني.